Qurra Misr tadi sahabat insan mubarak wa betul khubsut Qurra lain ya masyaallah. ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب Masya Allah. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم الله إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم Allah حلو ما شاء الله حلو ما شاء الله. فلا